قاعدة استناه يغلط علي بس. شو صار لهيمة؟ والله أنا زي زيكم ما أعرف. بس شي كتير يقهر. وهيما أنا بعرفه عن جد أطيب حدا بالتيك توك، أطيب حدا، ولا حد يزعل مني يا جماعة، أطيب حدا بالتيك توك هيما. يعني ايه كلكم طيبين okay؟ بس هيما ال top، لا حد يزعل مني. عن جد يعني اللي عملوا هيك فيه هذول جرذان شوي عليهم، يبغالكم تحطوهم هيك بغرفة فيران. وفيران شو؟ هذيك القوارض اللي تاكل البني آدم، هذه هي. يا ليل يقهر دا، ما ينفذ ولا حكم. المشكلة حتى أنا. اوكي احسن. كل تبن مسوي مزيح. ما في صوت؟ ما تسمعوني؟ بتسمعوني؟ يا في ريحة، في ريحة دقيقة، ارفع باطك اشوف، في ريحة. شو هذا القص اللي كنت قبل؟ في ريحة وش؟ ريحة اللي قبل، القص اللي قبل، وع وصلتني لهون. دي مين دي مين اللي قصتي قبل؟ قاعد بعد ريحتك. انت قاعدة تغلطين على ولد عمي؟ لا انت لبة حق العطور، لا انت لا. تغلطين على من انت؟ ولا انا قارورة؟ ها؟ انا اشبه غلطة القارورة؟ على من انت؟ هو عشان غلطان امس هي زعلانة. تغلطين على من انت ولد عمي؟ شو اعمل لك انت وابن عمك؟ ولك انت ولك. ترى بأصنك واكسر نظارتك. جرب. كش. ايش اللي كش؟ غنمة انا؟ لكن اني قارورة غطا، مو؟ قارورة غطا قارورة. انت ايش عندك رايح هناك توجهك؟ بجيكم 10 دقائق يا حيف. تنفذين احكام الله لا يهينك. شو مفكرني مثل اللي قبله؟ ايوه تنفذين. وانت علامك معصب علي؟ لا انتم صايرين متخاذلين، كل اللي في البثوث صايرين متخاذلين ما ينفذون. انتم؟ يلا نفوز، واذا فزنا ما نفذتوا. ايمت ما نفذتوا؟ لا نفذي ولا؟ المهم مو معقول اللي قبل قديش الريحة، مروح ما قدرت. تقصدين هذا؟ ايوه. قصدك الطاولة هذه اللي ماكلها قعيد. لا انت بقول اسمه؟ خلاص عاد كلكم وش اللي خلاص عاد؟ وش كلكم كويسين، ايش فيك انت؟ لا بس انا هذاك لا، هذاك كلكم. لا، هذاك لا. خلاص كلكم كويسين، خلاص هذاك لا. نقفل الموضوع ممكن؟ يعتذر لي. خلاص نقفل الموضوع. يعتذر لي. ايش دخلني فيه انا؟ هذا بث. انت حاكيه. بثي هذا. ايه بعرف انه بثك هذا. خلاص طيب تصافوا بعيد، مو بعندي. وش اللي تصافوا بعيد؟ تدخلوني في مشاكلكم. انا يلا احل مشاكلي. دقيقة، انا يسموني قعيد حلال المشاكل، وش مشكلتكم؟ بدي اللي قبل يعتذر لي. مين يعتذر لك؟ هذا ما بعرف شو اسمه. هذاك اسمه لؤي. لا يا شيخ. وش مين؟ انت تسوقها بفراري ولا ايش؟ خلاص ساره، لو سمحتي. انا مقهورة. الله يلعن شكلك يا وسخ، انت وسخ وسخ، انت وسخ وسخ. طيب انا جاني عطشه عفويه. وين راحت ذي؟ اخس بيتها قزاز. ايه انا اقول لك هي. عطني عين تكفى. تبين اعطيك عين؟ ايه. لو سمحت لا تكلميني، انا زعلان منك والله. ايه وانا اكثر. خلاص اجل لا نكلم بعض. ترى ممكن يكون البث ايجابي بدون يعني شو اسمه؟ ممكن؟ قول لي please. لا ما اقول please. نفس ممكن بس بالانجليزي. لا ممكن انك تسوين الشيء هذا، بس please اني انا اتوسل. okay قول would you. ممكن ان ذا الله يرحم والديك الوالدين. قول لي please. خلاص انا مالي دخل، ايش دخلني انا بينكم؟ احمد لسانه يلوط اذانه، مالي شغل فيه. انت وياه تتفاهمون، انت لسانك يدمر بلد وهو لسانه يدمر قاره. انت وياه تشابكوا بكيفكم. انا ماليش دعوه. عبد الرحمن I love you والله يا عبد الرحمن. الله يهديك، تسببين المشاحنات في البث، انت بعد غلطانه. شو؟ انا السبب؟ يا بنت الحلال انا وش دخلني؟ انا مالي دخل. إيه لا تقول تسببي، لا تقول. طيب التجاهل لا تقول تسببي، لا تقول تسببي. يقول لك التجاهل لغة، يقول لك التجاهل لغة العقلاء. تجاهل. عيب عليه، حدا معروف يحكي هيك على الناس، okay؟ بعدين هو وش قال؟ ترى ما قال شيء، يمزح. بلا مزح بلا بطيخ. مسوي خوي معايا؟ الله يهديكم بس. نايف يا نايف، لبى قلبك والله نيوفي. اقول الله يهديكم بس. يهدي لحاله. يلا ممكن نغير السالفة لأنها طالت. ايش صار معكم اليوم؟ والله قمنا نسولف ورحنا ال coffee، بس كذا حياتنا، بس نقوم من النوم coffee coffee coffee، ما ناكل، بس coffee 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 coffee، قزر على ال coffee، بطني كله كافيين. وهذا كتاب، أنا ترى اليوم ناوي أدرسكم. اليوم بيكون ال link متى عشان ما تقولون ناصر ما منه فايدة. اليوم عبارة عن درس كيف إذا سافرت تتعامل مع فلوسك، يعني ما تصرف واجد. okay؟ كيف؟ الكتاب يعلمك، فيه طرق كثيرة. الحكم الأول من جولتين. الله يا الدنيا، قلت تعرفين جولتين. إيه، عم اتعلم منك. إيه. بالله ضيف الدعمي عبد الرحمن، نايف، تمساح، ناصر. Very much. فوت هيك، اكتب على اضغط على الافاتار تبعي. ما يمديني، في واحد يرسل ورد لبى قلبه. طب فوت على حسابي من جوال ثاني. الجوال الثاني طاردني، لازم الرقم، تخيلي لازم الرقم تحقق بخطوتين مدري وش. طب جيب جوال قعيد. قعيد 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 يا قعيد، ما ادري مو موجود، مو موجود، طلع الظاهر. قعيد يا طب. حبيبي. طب انا بورجيك. كبسة ضغط الشاشة. شوف. ما شاء الله، مبروك. باقي شوي. انا بقالي على 1,600,000 تقريبا، قبل لا افتح البث كان مليون، باقي لي لا 25. تقول، لا تقول. 25,000 باقي لي. انت بالعين ومو عارف كيف. شلون؟ بدك العين ومو عارف شلون. عادي، ما هي جاية ان شاء الله، يعني شوفوا. جاية ايه، بس لا تقول. باقي لي 25، عادي، ما فيها شيء، ما فيها شيء، عادي، شو المشكلة؟ ايوه، وين خال عبير؟ ما حد فايق، ما حد فايق. والله بثوث الصبح ماشي، انا خلاص برجع بثوث الليل ان شاء الله. اليوم انا ان شاء الله بمشي رمح. اي احسن، لانه السناب عندي يعلق من كثر ما يقولوا لي فوتي مع ناصر، فوتي مع ناصر. اليوم ان شاء الله باذن الله بمشي الرماح، ف بمشي رماح تحدي قاعد الساعة 10، فبمشي رماح يعني بكون في رماح ان شاء الله باذن الله الساعة 12 12 12 اها حولها، فان شاء الله. والله ناصر. اشتقت لبثوث المجلس صراحة. استاذ سلمان داعمها وليش ساحب على ناصر؟ نس هذا ما له امان، ترى خروف درجه اولى. ايوه. في واحد مطلع عني اشاعة، حزير شو. وش هي؟ لا، هو بالفيسبوك كمان مطلع. حبيبي والله يا ما يصير اقول؟ ها؟ حزير شو، امانه احزر. وش هي؟ قول اي شيء من عندك. وش مطلع عليك اشاعة انك ما تيجي على البال ولا على الخاطر. انك كذابه مثلا؟ يا ريت. قولوا لاحمد اني انا ما اقدر ارد عليه، ترى يكلمني وجوالي الاساسي. يلا. قولوا له ما اقدر ارد عليه، جوالي الاساسي والله لازم البث وقفه يعني. خلصنا يا زلمة. وش هو؟ قلنا لك احزر، ما قلت غير حزيره واحدة ثاني. وش هو؟ اشاعة مثلا، كذابه مثلا؟ يا ريت. يمكن. ها وش هو؟ لا، ومقطعنا سوا. انا وياك. بس لما كنت اقول لك اقوم ادبج. ايوه. ايه، واحد منزله قال، دقيقة اقرا لك، يا والله لازم تقرا. ايش دخلت؟ وين رحت انت؟ 300. هم 300 كل ذا الوقت؟ اي والله، انا شفت احمد السلطان دعاني. هاي. هاي، كيفك؟ وش؟ تعال تعال تعال. عندنا اجتماع. تعال. Please wait. Hi. السلام عليكم. عليكم السلام. كيف حالك؟ منيحة، الأول. انت كيفك؟ هلا احمد. هلا حبيبي. ما ثبتك، لا، طقطقي. سوء تفاهم. سوء تفاهم. حطيت speaker، حطيت ايه. speaker. مروح. ها؟ انتم ما تعرفوني زين. يا هلا. اخوي، ايش فيكم انتم؟ هات فيك. في واحد يقول له اسمع، من سلطان يعتذر لي، من هو ذا؟ هذه اسمها ساره. ساره وش؟ كلمة، كلمة كلمة. احمد خلاص احمد. ولا ترى عني محرك، شغلوا الموتر جاي. هوشه. بتطقنا يعني، وش هوشه. تسوي؟ هوشه جوي جوي هوشه هوشه. جوي. ما حد تكلم عليك بالحلال، انت مسكتها امس وهي مسكتك اليوم، ف إيه. قاعد تغلط عليك. تطلع منها وتدخلني يا حيوان قس اخذ حقي. والله أحمد. صدق له حق. احمد ترى قسما بالله ما اترككم يا ثلاثة. انا وش دخلني يا ولد؟ ورع. انا طلعوني من الموضوع. انا اوريك يا سويدين يا الحي. احمد يا حرام، انا في الحمام يوم تكلمني صح ولا لا؟ وش تسوي يا حمام؟ وش اسوي؟ اصيد سمك، وش اسوي يعني؟ الله يا ولد تكفى، لا بدون طق احمد. يلا يا شباب دافعوا عني ها؟ لا انتم. طيب تبغاني اتدخل في الموضوع انا؟ بعيد انت حلال الصعيبات. يلا ما عليك، عندي موضوع. اسمعي يا شباصه منتهية، اسمعي. احمد بن سلطان، انا اشوف ما شاء الله صدر وسيع، ما غلط عليك الحين. قولي تدري ايش تقولين؟ قول خلاص خلاص دي يا ولد. والله ما اقول شيء. من ما غير حد قال لي قولي. يغلط عليه وانا ما اعرفه. خلاص والله احمد ما اعتذر. اقول. احمد اعتذر خلاص. ما اعتذر، ما سمعتها. الا قال ما بيني وبينه شيء، انت تقول ما بيني وبينه شيء يا احمد خلاص. ايوه بالضبط، ما بيننا شيء، ليش يحكي علي؟ شب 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 شب. ما عندك غير هالكلمة انت؟ كلمي حبيبي بس كلمي حبيبي. اقول لا تقول حبيبك. اوه عنفني يا شركة التيك توك، احضروه. اوه ما ابوي أدري. كلمني يا جر. وش؟ يمكن هو. اي صح والله نسيت، والله لا صدق. دقيقة واحد يدق علي. سولف سولف. بسرعة احكم، يلا بدي اقفل. ليش تقفلين؟ يا اخي انتم وش فيكم انتم؟ انا وش دخلني؟ يا اخي انا فاتح بث عشان ال mood تبن وخليتوه تبن زيادة. والله اني فاتح بث عشان استانس اقسم بالله. وانتم سمجتوه. وتدري اليوم ال mood كله رايح. انا وش دخلني يا مسلم بينك وبينها؟ كلمها. وش دخلني بينكم انتم؟ يلا الحكم. مهم. تعتذرين لاحمد. تاكلين بيضة. خسر. ايوه تاكلين بيضة ولا انت جلطة. خلاص. الحكم الاول تاكلين بيضة. تحطينها في كاس تشربين. شو اسم المنشد اللي دعمني بيتي؟ الغبيوي. لا فهد. فهد العبياني. العباني. العباني. الحكم الاول تشربين بيضة. ايوه. الحكم الثاني ممكن تعطيني احكام؟ ورع خلاص. اعطني حكم. والله انا ما امون عليها عشان كذا احكم عليها انت. الحكم الثاني تصورين شاشة سوداء في البرنامج الاصفر تكتبين ناصر خلطني. ايه. الحكم الثالث يا اخي وش يعطيها احكام؟ انا المشكلة هي بنت ما يمديك تعطيها ضغط، ما يمديك. سمع السلك ويني؟ بس خلاص بسوي حقة السناب. يلا قدامي الحين ولا؟ ناصر ولا ليش تشيل ال bio؟ ترى ما صار اسبوع. انا شلته؟ ما شلته. تبع ساره خلطتني. ما شلته. بلا مو على اساس نفذت لهي شو اسمه؟ ما شلته. نجلاء. ما شفت. ساره خلطتني. موجود. نجلة ما قلت بنفذه اذا قفلت. Okay. خلاص. لك ايه الاشاعة نسيناها. يلا وش اللي ترى يا صار؟ عيال تمزح. يقول لا إني حد تمزح البنت. شلون؟ صبر دقيقة، قول لي إذا عادي أقول هذه الكلمة ولا لا. تعال سناب. ما أقدر أجيك. لازم رقم. يعني لازم رقم، كل شيء لازم رقم. تحقق بخطوتين ذاني كب أمي. ها؟ بس أنا عشان شو أغير ذي لازم. يلا وشي المهم طلع عني إشاعة، قال هذه متحولة. من هو هذا؟ واحد الله يستر عليه، الله لا يستر عليه، لا والله. احذر شو اسمع. ها. ناصر مو بعمل هيك؟ ايه. فيقول عندها رجفان بالمخ والاعصاب والعين. دقيقة فرصة، دقيقة شوي. ايه بنت. ها. ايش فيك؟ ايش بني؟ من اللي قال الكلام ذا؟ واحد. طيب ليش زعلانة؟ وحاطط صورتك جنبي يا ناصر. كيف؟ يا اخي والله العظيم انهم بزران يا اخي. انت اللي تنزل عني انا وسارة وتكتب إن بيننا مدري وش هو، تكتب ذا، ترى يا اخوي يا رجال تلقاته مفك حفاضه بامبرز. قاعد تسويه ترى غلط يا اخي، ترى غلط ان داخلين قسط نسولف سوالف ضحك وناسه. ما من وين تجيبون السوالف ذي انتم؟ واقولها في البث وسارة موجودة قسط. ايش فيكم انتم؟ وش ذا الاحلام الوردية اللي انتم عايشينها؟ لا حد ينزل كذا. okay؟ لكم تضروني تضرون ساره، مو بالحالي، لا تضرون ساره بعد. نشرتها. ها؟ نشرتها وعملت لك mention. دقيقة اصبري خليني تخيلي سويت تحقق بخطوتين بالبرنامج الاصفر. اي جاني انك انت سويتين، وسويت تحقق خطوتين، مو ايميل، لا لازم ايميل ورقم. تخيلي. طب كويس عشان تأمين حسابك. المشكلة ان الرقم عند اهلي، اهلي نايمين الحين، ما ادري كيف ادخل. طب اسمع. يا رب. عم يقولوا لي هون انه اللي عندك بالبث ما بدهم، يعني بدك اطلع؟ انت معي ولا معك؟ خلاص okay. طيب انا متجاهل. لا انت متجاهل انا يا اخي، مو باي واحد يقول. انت لو يجيك واحد يقول طلع ناصر بتطلعني واحد، لانك ردي. بالعكس يعني في واجد كثير يبونك، واجد يعني مثلا في واجد يبونك، في ناس ما يعني في ناس يبونك، في ناس ما يبونك. انا الفاصل بينهم، انا اللي اخلي، انا اللي احط، انا اللي اسوي، انا اللي اجيب. بعدين مالي في المشاكل. احمد غلط امس وانت غلطتي اليوم، فانا مالي دخل فيكم. انا قاعدة اردها بس خلاص سكر الموضوع. علي ردي عليه في مقطع. طيب لا انت غلطانة. لا كمان بدي اعطيه attention على مقطع. انت غلطانة وهو غلطان، كلكم غلطانين. انا غلطانة ناصر انا غلطانة. كلكم يعني انت غلطانة انك رديتي هنا، فهمتي؟ وانا رد. انت غلطانة انك رديتي هنا، مو انك غلطانة انك رديتي عليه، انت غلطانة انك رديتي هنا. المفروض انك ما تردين هنا. لكن وين ارد؟ ردي اي مكان، ادخلي مع قسط، تكلمي في بثك لحالك. طيب خلاص بدك تسكر الموضوع ولا؟ لا انا بسكره عادي، انا ما عندي مشكلة، بس انا اقول لك، انا اعلمك، ابين لك بس. الحمد لله اثنين متهاوشين وانا مستانس. والله ماني حغير. الحمد لله. انا شوي اعيد رسالة، يا رب يرسلون لي فوق. اذا كنت تشوفين البث يا المدام، يا ليت والله ترسلي لي الرقم، ترى الرمز جاك، مع اني ما اتوقع انك تشوفين صبح. ناصر تعال نعمل فعاليات. وش الفعاليات؟ والله ما اعرف، يعني ask yourself. هلا احمد. ايه يي شو هذا؟ ناصر زب. اقفله؟ ناصر تبوني اقفله؟ قفل انت تسب. والله تبوني اقفله؟ ليش تسب احمد؟ انت ليش تسب؟ يا اخي فكونا من شركم يا اخي. ناصر سبك. ناصر كيف تسوي دمي على الفاضي؟ وانا رديت، بس هو قال لي مالك شغل قاعد. قفل البث؟ يعني انتم تبون كذا؟ لا خلاص زعل والله ناصر، ما عاد يتحمل. خلاص شوي جيبها، شوي ندي له شاورما. يلا خلاص جيب لي شاورما. هو وين فيه؟ لا تغلط ترى هو وين؟ ما ادري. ساره هلا، كيف حالك؟ طيبة. المقطع الاخير كم وصل؟ انا ودي ادخل اشوف. دقيقة خليني اتكلم، دقيقة خليني اتكلم. كم وصل؟ عادي اسالك سؤال؟ ايوه. بدك تشوف لك؟ ويش؟ ها؟ وش تقولين انت؟ 111,000 قريبه في ساعة. وش 111,000؟ 111,000 views بس. views وش؟ 111,000 مشاهده، لان الترند قديم يا غبي. انا قايل لك بس انت ما فهمت. ما اعرف والله. ساره. هلا. لو كان ترند قديم ما عادي اسالك سؤال؟ أم؟ مين متثقف اكثر، انا ولا ناصر؟ مو مبين عليك انت متثقف. خلاص، اذا انا ماني متثقف انا ما راح، مالي شرف، مالي ما مالي شرف؟ ما اتشرف. ما تشرف. ما اتشرف اني اطلع معكم guest. انا ما قلت مو متثقف، قلت ما يبان عليك. على شحم. شو يعني على شحم؟ يعني اكل شحم من العنز. انا متضايق اني قاعد بيروح اليوم. انا بروح جده اصلا. انا ترى ساكن جده ساره. شو؟ انا من جده. عن جد؟ عن جد. اسمع، انا ترى بجي المدينة شهر. كل تراب. في رمضان. نص تراب. إيه. رحت الشهر. ايه، بصلي انا وياك كل مغرب، كل مغرب وعشاء. ليه يهودي انا بصلي؟ ايش فيك انت؟ ترى اصلي كل الجمعة. لا اسمعني، نصلي انا وياك في كل تراب، بس زعلت منك. نصلي التراويح في الحرم. على شحم. ماني مخويك، اقلب وجهك روح. نصلي التراويح في الحرم. صلي لحالك، انا اصلي لحالي وانت تصلي لحالك، لازم سوا؟ ليه والشيعي انت؟ لا، صو الشيء. هم الشيعة يصلون لحالهم طيب. يا ولد، لا تدخل، استغفر الله، لا تدخل في الديانات. هم يصلون لحالهم طيب عادي، انا اقولها هم كذا. اسكت. هذه ديانتهم. يا الله، لا تدخل، ايش دخلك؟ انت تعرف ليش اكرر؟ لانك انت حطيتني غلط وانا ماني غلط. هم كذا هم. انا ما حطيتك غلط، انا سكت، اقول لا تدخل في الديانات. okay. بس للمناسبة. حتى انا ما سبيت، انا اقول هم. انا ادري انك ما سبيت، بس ما ابغى تدخل في الامور. اي صح، هي غلط اصلا. اي نعم. حسابي 50 دينار. طيب مساكن جدة؟ ها؟ تدري مساكن؟ ولا عم احكي معك. انا احكي معك وانت ساحبه. ماني ساحبة، انا مستناكم تخلصوا. يلا ها. نسيت. كيف اجواء، كم درجه الحرارة عندك في جده الحين؟ يا الجو بيعقد، انا كنت قاعدة برا اصلا. شلون بيعقد؟ يعني مرة حلو. كم يعني درجه الحرارة تقريبا؟ دقيقة، 21. كم عندنا؟ كلمها سالة، لا تسألني. ايش فيك منا؟ ايش؟ هذا قديم وانا صغير. صدق. كوياه. لا، صارت طعنتني من هنا. اختي بالصدق. وش؟ اشوف. قاعد كذا. شو؟ قاعد يقول ان سنتي راس كبير. لا عشان هو ما يبيني. قاعد يغلط عليه. عشانك كذا قلت انا متضايق طول اليوم عشان هيما على تبن تقعد تحط. اي والله عن جد. احاول الطف الجو بس ماشي. مشان هيك مودك خربان؟ اي والله من طب المغرب. خلص روح. من يوم قمت المغرب وشفته وانا ماشي. طيب خلاص. طب قفل ونام. بكلمها، روح دورة مياه، انت تعبان، روح غسل وجهك، روح غسل وجهك، تعال. حسابي. مش وين كان زعلان؟ روح شوف، انت ما قد جت ترشي على راسك كذا. يعني ما تبيني بث؟ طيب خلاص، والله راح اصير، روح، والله ما اخلي البث، والله ما. لا لا، بث، انا شوي بجي. روح، لا اطلع، روح نام. طيب. روح مغسل هناك. على قاعد. نعم. ماما قالت لي اقول لك شيء. امك وش قالت؟ امي صايرة ما تحضرني وتحضرك انت. يعني تابع بثوثي؟ كثير، ويو وتموت ضحك، تجيني في الواتساب ترسل لي مقاطع. دقيقة دقيقة دقيقة، ايوه، تقول امك ايش فيها؟ كملي، امك ايش فيها؟ تقول انه صايرة تحضر، تبطل تحضرني وتبطل تحط لي لايكات، تروح تحط لك انت. الله يسعدها. اذا جيت جده، انا بجي جده الاسبوع الجاي ان شاء الله، بجيب لها هديه، بجيب لها طرطه، طرطه، بس مو طرطه طرطه طرطة؟ حقيقية. اي والله اجيب له طرطه والله. طرطا جاتو. كيك. ويش؟ كيك. كيك هي. كيك. آه. وريني هذا وراس وش لزق ولا جدار؟ قاعد اسمها تورتا، يعني اذا تورتا او tarte. Tarte، لا صبر، جاتو، كيك، طرطة. وش طرطة؟ اسمعي، قسم بالله ناصر يقول انا اذا دخلت guest مع ساره يجيني ضيقه. قلت ليش؟ قال يا اخي كرهتها. قلت يا ولد عيب عليك يا ولد، ساره صديقتك. يعني اسمعي، انت خليك ثقيله، لا تصيرين خفيفه، كل واحد ياخذ يمين يسار. مين اخذني يمين يسار؟ ناصر كل يوم اشوف انا يقول انا مسيطر على ساره. يا بيض فيروس، بيض فرس، يا رب رحمة. تعرف ان الاظافر اللي قبل هيك انكسرت من عيونك؟ قول ما شاء الله. ما شاء الله. والله راح كلياتهم هذول جداد. قسم بالله اظافر معزه ابوي احسن من اظافر، قسم بالله. هذه اظافر ترى مو بحلوه، اظافر طوال. انا عاجبني. ناصر اي كمل سولف، وشو كمان يحش فيني؟ يا اخي ما تحسون ساره يا عيال استانست معي؟ انت استانستي؟ خلاص والله لا اتكلم. خلاص تعال تعال، لا تحلف، تعال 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 تعال. اروح. لا لا تعال تعال. خليني اشوف ناصر. تعالوا. قولوا له عيونه له. تدري وين ساكن؟ وين؟ بالمدينة؟ جدة. السلام عليكم. الله يلعن شكلك، روعتني الله يوفقك. موت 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 موت. فلوسي وين موتي؟ ما ادري عنك. ناصر لا. انا ساكن في جدة. تعال. والله؟ انا ساكن تدري وين؟ شفت الكورنيش البحر؟ بيت جدي هناك. الله يخلي لك اياهم. اللهم امين. ناصر. هلا. ال look اليوم تبعك كتير حلو. اي الحمد لله، اول واحد يمدحه. ولا دام اليوم يقول مو بحلو مو بحلو مو بحلو مو بحلو. لك انت شايف بيجامتك عيب. والله اقسم لك. إيه لا تدب على ناصر، ترى صديقي. ها؟ من صديقك؟ من صديقك؟ ناصر. الله يسلمك. بعد كل تابلو. هيجينا جاني تاني. أشكرك كل الشوق وبعد كل تعب العمر. كمل صوتي بالعراقي حلو. ابتسم ابتسم لا تزعل. لا تروح لا تروح ابقى انا مجروح. يا ولد يا رجال صوت خالي هو في الدنيا وصدى في وسط البركه. يا رجال صوت خالي في البركه احسن من صوتي، يدخل البركه في صدى احسن من صوتي. اسمع اسمع. اخ لا تروح لا تروح. انا عندي اغنيه. ابقى انا مجروح ما احمل النوح. ناصر ناصر عيدة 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 عيدة. ما حفظتها. لا انت عيد لا تروح بس. اخ لا تروح لا تروح. خلاص رجعت رجعت. ابقى انا يا اخي لا تغني لي، خلاص رجعت خلاص رجعت. روح روح. بكره مدارس، بكره الاطفال يصممون عليها ضامن. العب ابو رغوه، منور يا ابو رغوه والله منور يا قلب قلب وين وين. بالله كبسوا كلكم كبسوا، ضغطوا الشاشه. لا تغيب اكثر حنيني راح اموت من الحنين. قلب قلب وين وين. غريبة روحها غريبة دليل العايب حبيبة. كفو طيارة كفو، نزل دعم قيمة قيمة بنزين فل من وديك ذا؟ رماح. لا الكينج حامد، شكرا يا كينج حامد. الدبل. تدري انا وين اروح اذا رحت جده؟ ورع. تدري وين اروح؟ اروح كورنيش، اروح والله جده تغيرت، اقسم بالله انها تغيرت. احنا بنروح موسم جده، بنروح. والله تغيرت يا متى ساتر. موسم جدة؟ ليش 88 ورده؟ كم عندك وش انت؟ دخلت؟ انت كم عندك في البث؟ 20. 20 42 كم؟ وش دخلت؟ 62. شو دخلني؟ بدي اروح. لا لا تروحين، اذا رحتي انا ماني رايح. احسن، معناته رايحة. خلاص روح يلا. بابا بابا عبود، عبود جاء. من عبود؟ من عبود؟ من؟ شغل شغل ورع، شغل ورا! طيب خليني اشوف، خليني اشوف، شغل ورع، خليني اشوفه. طيب شغلها. جوالي يشحن، جوالي يشحن. ادخل ادخل. عبود يا عبود ارحب، ارحب حامد عبود هذا. لب عينك يعني. ارحب يا عبود. عبود عبود عبود. شرطة اتصال جات تاخذ ساره. عيد طلاق، اقسم بالله اني ما تحمست لل top الا عشان اللي في ساره يا اخي ما ادري ليش احس انها تضحك مني، تستانس مني. وش؟ ايه لانك انت بتضحك. لا تغلط على ساره، ليش تغلط؟ عرفتها؟ هذه مدنيك ام امس دعمتني. ساره عادي تورينا غرفتك؟ لا مو مزبوطة. عبود يعني ما خلا منك يا عبود. طيب عادي تورينا مع الشباك؟ شوف انت مثل الشباك كان في حوش. دقيقة انتم بس مثلنا عشان- عندكم عصافير تزقزق. ايه سامع صوته؟ هذا وش؟ انت في حوش. لا غرفتي تطل على الحوش. هذا قزاز. اوريك قزاز. الحوش؟ هذا قزاز. ايوه. وريني شوف. ليش دايم بيت يجي فيه كذا نعم. خضار وكذا؟ قاعد يغلط، قاعد يغلط، غلط غلط. ونعم. شو؟ ترى انا خوالي كانوا في سوريا بس ماتوا. دقيقة بالله. خوالي كانوا يدرسون يي في ما عاد سوريا. شفت. خوالي كانوا يدرسون في جامعة خوالك سوريا يدرسوا في سوريا؟ قبل سنة. كان إيش يمدي يسووا؟ عندي خوال في سوريا. لا لا صدق، ليش سواري يحطون شو اسمه ذا؟ ليش يحطون ذا الكرسي اللي جاي كذا دايم؟ هذا؟ هذا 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 بدكم هذا؟ يا اخي حيرتونا، نحكي بالشامي تقولوا تتصنع، نحكي بلاستي ما حلا حسيت حلا حلا لا يوديك. ايه تعرفين جذيبة السحيلي؟ دقيقة ما شو انت ايش قال يا جماعة؟ ايش يقول؟ بالله تضيف دعمين الله لا يهينك. ابو رغوه، غياث السبيعي، النادر، الفنان ناصر زقات، عبود الكينج، عبود الكينج حامد، الله لا يهينكم. ناصر ليش الله تحش عليك. فيني؟ احنا ال top 3 ترى ما بيننا وبين الاول شيء يعني. انا ما ناصر ليش تحش فيني؟ ها شلون؟ ليش تحش فيني؟ ما حشيت فيك. والله ما حشيت فيك، اقسم بالله العظيم ما حشيت فيك. الا قاعدين يقولوا ترى يحش رغوه فيكي. لبى عينك. ما حشيت فيك، من قال اني حشيت فيك؟ قول والله. والله ما حشيت فيك. تعرف تبدي بالاغنيه عراقية قديمة. لا فكر من الحزن، فكر. احبه صار 5 سنين وعارقني قبل يومين، خلى دمعتي بالعين، يا قلبي يا مسكين. احبه صار 5 سنين وفارقني قبل يومين، خلى دمعتي بالعين، يا قلبي يا مسكين. يا قلبي. انا عشان زعلانين عليهم بدون مويه. هذا حق اغنية بدون ماء. بدون مويه. بدون مية قاعد؟ ليه؟ ايش دخلت؟ حط مي عشان الرغوة. ما شاء الله 21 مليون تكبيسه. ورع. قلت عقيد؟ أمانة قعيد، قعيد، sorry. شو كذا؟ ايش اعتذر للشيعة؟ ما سويت شيء انا. غلط. شفت انك ما سويت شيء، ما قلت شيء انا. الله يهديك بس. الله يهديكم. غير الموضوع. ابشر. قعيد. هلا. شو امبارح مسوين انتم بالبث؟ بدك اقتلك؟ مين انا؟ ايه. شو مسوي انا؟ 108 جحدة. 108 ورده. دي شو مسوي انا؟ تكلمي. ما ابغى خلاص. المهم تعال نسوي فعالية لأنه صار طفش. والله لا، مهما سويتي فعاليات اليوم ال mood ماشي. انا اعرف نفسي مهما. طيب انا عندي فعالية. ال mood ماشي. وش؟ هذا يوم حزين. اول واحد يضيف الثاني سناب. أنا ضيفتك أصلا. هديل، أبا قلبك يا هديل. هديل thank you very much. بو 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 العجمي، حي الله راسك يا العجمي، الله لا يهينك. مستر رغوة I love you. مستر رغوة لب عينك والله ما قصرت يا حبيبي. طشرنا الوقت، طشرنا الوقت، مو كنا ملمومين، يا هو اللي ذبحنا. اسمع ناصر، انا اقول انك تقفل البث احسن والله. بالعكس انا والله مستانس عادي. بالعكس انا مستانس وقبل شيء يا غبي مخك وين؟ تناقض تناقض. مستانس شوي. رد الاضافه قعيد، ردها. لا والله معليش ما اضيف بنات. عادي البنات بيضيفوا بعد شبك. دقيقة، سمعت ايش قالت؟ سمعت؟ ايش قالت؟ مسوي ما سمعت، تبي تدور رد على انك ما والله ما دريت والله. ايش قالت؟ إيه نظامك، انا اعرف النظام. قسم بالله ما ادري ايش قالت. اعرف النظام هذا انا. القم على عينك عشان مرة ثانية ما تقعد تسوي لي فيها بك. اوه صرنا الاول. اخس حطه من اكيد. صرنا الاول، نفس ال score. هي حاطه شو؟ ولا ناصر؟ وشو؟ ليش بطلت تعلق عندي؟ محظور. كذاب نص عينك. علقت اليوم لانك رديت علي بتعليق، لا تكذب. لما قلت كأنكم اوريو. وش قلت انا؟ ضحكت بس. ليش يحضروني؟ طيب ايش دخلني انا؟ وش قلت؟ احد يحضر على ضحكه؟ طب اسمع، شوف شوف شوف، صبر اللهم صل على النبي. اول مره اشوف وحده تسوي مناكير في حولي. لا هي كذا مقطوعه. لك هذا مو من ايش؟ الحكم الاول، لا تفلينها عاد. الحكم الاول دائما افوز عليك ولا حكم. ولا ها الحكم الاول. تقولين ناصر خرطني 50 مرة كذا بيسمعها. ثاني. الحكم الثاني. تغنين أغنية. ترى صوتها زين. غني. الحكم الثاني تغني. ثالث. الحكم الثالث. متى بيخلص فندقنا؟ فندقنا يطلعون شوي. الساعة 12؟ 12. ليه تجدد؟ الحكم الثالث تجددي. لا ما تجدد، لا انا جدد عشان تسوي الغناء. لا انا جدد. تجدد؟ شو اجدد؟ جديدين الفندق حقنا قيمته 5000 في اليوم. انا ما ادعمكم في بث عشان اقوم اجدد. جعصه ما قدرت. إيه. ورده واحدة ما ارسلت. ايه القحروطيه. قحرطيه. كنت الله يهديك العافية. يلا غني غني غني. شو اغني طيب؟ ما في mood. الحكم الثالث. غني. لا لا لا، الحكم الثالث. ما طوى النوم الحكم عيني. الثالث بلكيني قاعد في السناب. ماني ضيف انا. عادي تبلك. خلاص ضفتك، يلا بلكيني. يلا. ضيفني طيب عشان يطلع block مرتب. ضفتك. لا عادي، والله تقدرين ضفتك. تقدرين تبحثين عن اسمه تبلكينه، ترى ما في مشكلة. يعني ما بدك اغني؟ ضفتك انا بلكيني. كيفك عاد، انا اعطيتك ثلاث احكام. يا اخي سنابات وتضحك. لا عادي يلا. كم المدة؟ تبلكين لمدة اسبوع يلا. مشكلة حنسى بعدين ما حقدر اشيل. مطر في النوم عيني لا هنيت رقاد. حمي لحافي وضيق صدري وزاد كني سجين جين اللماح رجل علي ازداد الذي ينكوي مرقاب سدادة. اكتشفت إني مو مضايفيتك. ما إيه. ليه ما اقدر احضر؟ يا صغير مد لي يدك بشوف حناك، يا صغير مد لي يدك بشوف حناك، يا ويلك نعنب وجدك ما عاد شفناك، يا غير مد لي يدك بشوف حناك، يا ويلك نعنب وجدك ما عاد شفناك. صغير مد لي أنت الحين- يدك. انتوا تقصدوني؟ الحين انت تقولين سنابي يضحكني وانت من ضيفتني مسوي ثقيلة على راسي. ها؟ هلا شو والله انا لا، اللي بشوفه عند ناصر بيضحك، فمشان هيك يعني اكيد سناباتك تضحك. انت ضفتيني، يلا احضريني يلا. حطها. لا خلها تحضرني، يلا. عطها. احضريني يلا قدام البيت. يلا احضريه. سويت احضري لغاية ولا نوري الاشتراك. ميثا. ماذا؟ احضريني يلا. في ابلاغ بدال حظر. أبا والله. لا حظر. ما يطلع لي. لا ضيفتك انا. ميثا I love you والله. ضايفني انت؟ ما في والله ما عم يطلع لي. ما في حظر. طيب انا ضايفك ليش ما في حظر؟ تسيبينها؟ من وش؟ الظاهر يحسبونك زقاره صبر الكترونية. جرب. لبسك. طلع okay. إدارة الحظر. يلا احضري. خلاص تم. قدام البث. خلاص تم. قدام البث. قدام البث حضرت. يلا قدام البث ما شفنا. شلون اورجيك؟ خلاص تم الحظر. ايش اسوي؟ اكتب قعيد؟ ما يطلع لي. نبي نشوف جوالك. وخري. روح شوفها. جوال هو يبيك. اكيد. والله العظيم. يلا كبسوا كبسوا بالله، ضغطوا الشاشة، ضغط الشاشة. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. ناصر. فكر مرة. اويلي يا قعيد. تغني فكر بغى اروح له. ليه؟ تضيم انت من العراقي؟ ما ادري الحزن. صدق. والله. كذاب ما حضرتني، هذا حسابه شوف. حضرها. هو لا كاتبه بعد والله اني اعزك واحبك يا قعيد. حضرها، حضريني. حضريني. طيب ايش تدخلوني يا حضريني بسرعة. نانز I love you والله. تحضريني ولا انا حضرتك؟ بس كيف خليتك تضيفني انت اول؟ يا حبيبي. لا بس انت قلت انا ضايفتك ضد الاضافة. طيب بس خليتك تردها. Sorry تضيفني اول. Triple triple. خليني احط فيها حظر، اصبر اصبر. عبود لبى قلبك يا عبود. Sorry ناصر، ناصر. ها. Sorry بدك تحكي شيء؟ لا لا. Okay. لا اقول triple بس هذا طيب. معزومة على حفلة، قمت ورطت نفسي وحطيت اني بغني وما اعرف شو اغني. عطني على ذوقك. غني يا ماما جابت baby، baby حلو صغير. ونجيبك انت نمثل عليك. بابا بابا ابو سلوم. ابو سلوم كفو يا ابو سلوم، على ال triple، على ال triple يا ابو سلوم. مو في ال double، هو يحسب انها في ال double، ترى طلعت مو في ال double، هذا اكثر شيء يقهرني. قعيد. Triple. هلا. دايم triple. ونجيبك انت نمثل عليك الاغنية. ما تصلح الذبه بايخة. سلوم يا والله حلوة، بس انت لانها عليك ما ضحكت. ما حلو للاسف. بالله اضيفوا الداعمين، روحوا لاخر مقطع لهم اكتبوا ناصر يحبكم. ني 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 ني. احس بس اليوم مو حلو. صوتني. والله حضرته صدق، والله حضرته. قدر. لا. قدر، انت صاير تمد يدك، انت صاير تمد يدك اليومين هذه، صاير تمد يدك. انا زعلت، ما عاد اني باث معكم، لا انت ولا ساره. مع السلامة. تعال. ما رجع. تعال. زعل؟ زعل ولا؟ ليش تتجاهلني يا ناصر؟ من اللي يتجاهلك؟ انت. انا تجاهلتك؟ سويت ما تجاهلتك. بخاطري كلمة بس. انا والله اللي بخاطري كلمة. الي؟ انا والله اللي بخاطري كلمة اللي في ال comment. طب انت فكيت سنابك من الجوال الثاني؟ لا، ما الرقم اهلي. انا رقمي مسجل في حساب ما اعرفه، تخيل، ولا عاد قدرت اسجل رقمي. في توهقت. تحذير على البث؟ ها؟ دقيقة. اي جاء رصوني. ايش؟ شو؟ يقول رصوني تحذير تناول التبغ مدري وش. انت ولا اني؟ اني. اني؟ اني ولا؟ ليش انت ما دخنت؟ دخنت؟ لا مدري رصيني تحذير. المهم الحكمة. عادي، انا مرة مسكت تنت سويت كذا قام حضروني. طيب الحكم. هلا انا عندي كمان تحذير. اوف. الحكم بينحذر. الاول. الحكم الاول. هي عشان قلت ذي الالكترونية يوم ما ذبحت. سمعتها. المهم. إيه. يلا. الحكم الاول تكسرين بيضة في كاس تشربينها، الحكم هذا في راسي. الحكم الثاني الحكم الثاني تبكينك عيد من التيك توك. الحكم الثالث جيبي لي هديه من برنامج فلاور. خلاص ابشر. اكيد؟ والله. يلا متى؟ بس بعت لي الموقع. وشو دخل ابعت لك موقع ولا؟ لكن وين ترسلي يودوا لك اياه؟ يرسلوه الشحن. بلوتوث؟ شحن. انا طيب ما أجي نبغى، ما أستلمها. بدنا موقع؟ انا اجي استلمها ولا ما يوصلون للبيت؟ والورد هذا ما يدبل؟ ما يزبل، انا اروح بسرعة ياخذوا. شفت بثكم مع الاوكرانية. يكلمها قاعد على البنغالي. اسمع، انت متى يجي سعودية؟ انت متى يجي السعودية؟ يجي سعودية. دقيقة اضبطكم كذا. ليش قاعد راح؟ يعني هو ما يحبني، ما لا مو يناديني؟ قصة ما يحب في نوم، هو اصلا ترى ما نام زين اليوم، كلنا ما نمنا. زعلان يقول. ليش من شو؟ احول يا ذول ال comment الظاهر مو واقفين، حتى لو تجاهلتهم مو واقفين. شباب انا ما سبيت الشيعة والله ما سبيتهم، وكان يسابهم مع اني ما سبيتهم ما المعذره. خلاص فكونا. حو. سمجوا البث، اعوذ بالله. زعلان من ال block. عن جد أنا آسفة، أشيله؟ ها؟ آسفة، أشيله؟ والله بكيفك. لا تشيله، لا تشيله. يقول لا تشيله. أشيله، يلا خليني أشيله، ما تزعل. بالعكس يا الشيعة حبايبنا ترى والله، اخواننا وساكنين جنبنا وجيراننا. لا انا ولا غيري غلط عليهم. لازم. المهم يلا نفذي الحكم. okay ساره، لا تنسين. ماشي. يلا تامرين توصين. بدك تروح؟ خلاص ما عندنا شيء يا ساره، ما عندنا سوالف. إجباري، لأنه الكومنتات هيك. ما عندي سوالف. طيب. انت جوك هيك عكر، فجيت عكرت على الكل. ها؟ انت جوك عكر فعكرت على الكل. جوني معكر. يلا okay. والله انا الصراحة كنت فايتة اضحك واستانس والعب، وكان في عندي دبة حلوة بس بطلت. ما عليه، ان شاء الله الجاية، البثوث الجاية ان شاء الله باذن الله افضل باذن الله. بتقفل؟ لا والله ماني مقفل، بس كذا يعني ما عاد عندي سوالف يعني خابره عادي، ترى مو باول مرة يعني. لا يا اخي، انا قاعد يعلق جوالي، كلهم بدهم اياك. شو اسوي طيب؟ ما في سوالف. في سوالف عندك؟ يلا سولف. وين خلي يجي قعيد ويسوي فقرة أسئلة، بس لا يسأل أسئلته هذيك. لا فكينا من أسئلته، فاضيين انك ما بو فاضيين من ال explore اليوم. كل ما أتذكر شغلة أوف كذا أحس فراشات. اقسم بالله انكم تضيقون الصدر. يا ولد تعال، طلع بال comment. انت نايم. تعال يا اخوي. ها يا اخوي خل عني زعلان. تعال تعال. لا يا قعيد، تترك رفيقك وهو زعلان. تعال ورع، ما خليتك في البث انا امس. ورع. شو السكوت اللي صار؟ قاعد خلصنا. من البث السامج من احكام. نعم. من احكام. شو من احكام؟ تحدي. سلمني احكام. احكام عندك. لا يا ناصر، لا يا ناصر، انت يعني انت تعرف شو حيحكم. ما لي شغل عاد، ما مش عادي احكام يا ساره، لازم تنفذين. طيب لازم. عاد ما وراي شيء. وانا ادعم، ما لي شغل، انا الرئيس. والله اشحن الفيديو ولا ما اعرف انا ما في. يخرب بيتك، ليش الفريال عندك هذه؟ لا ليش ما عندي، ما الفريال عندي، ما عندك؟ يا ولد اص ظلم، اص. مغلينا عليك. ليه كم عندك انت؟ لا تدخل منا، اصبر اصبر. ما يمديك هناك، ما يمديك، ما يمديني، انا لازم فيزا، فيزا ما عندي في ذمتك والله. حرام والله. الورد الورد يمديك، قفلنا. ما جات. ما فصلت الثاني.